من بعد جمعة برات لبنان رجعت على أحلى بلد بالعالم، وهيك بتبلش الحلقة بضيعة اسمها مزرعة التفاح. فيكم توصلوا لها أو من إهدم من فوق أو من قصبة من تحت. بالنص بالشمال منطقة كتير حلوة قديمة رايقة، ما رح أخبركم أكتر من هيك، ما رح ناكل بس أكل قديم. على البالانسوار على العنزوقة قاعد مرتاح عم بشرب قهوة، سانسيت بمزرعة التفاح، مشوار ببلش. بالميزون بلو هو جيست هاوس، بس هو اكثر بكثير من هيك، هو ضيعه. طلعوا العجقه وراي يطلعوا الناس، فبعتقد كل الضيعه اجتمعت نتعشى. ورح فرجيكم شوي المطبخ، شوي تراس بالمطبخ هون، الدرينكس عم بينعملوا، العرق، يعني الاجواء اهليه محليه، حس حالي بالبيت. في بصل بالطبخه؟ لا اكيد ولا بصل، هلا عم نشيله للفتوش. لا تقدر تاكل منهم، اكيد بلا بصل. توني وتيريز، البيت اللي شايفينه بيت كتير كبير، هن عايشين بنصه والنص الثاني بيستقبلوا فيه عالم. مزبوط، ميزون بلو النص الثاني. وهلا هنتعشى سوا، بخبركم عن الفكره، عن الانسبيريشن، عن المنظر، وعن كل شيء. توت لا جينيز دو ليستوار بالفرنساوي. عن جد حس حالي بالبيت. وهلا تعرفنا على بعضنا من 5 دقائق، ايه فور ذا ريكورد. هيدي زعبر قبل ما نطلع لبرا. باذنجان هي مش بالخسه. زعبره، هيدي فجعنه. صحتين. هاي الباذنجانه روعه. دقتها جوا بالمطبخ وتركت الصحن حدي لانه مش معقول. طلبنا سبيشال ريكويست اللي هو اللبنه بالاخر، يعني الكبه بلا حمص او لبنه يعني ما بتسوى. سمبوسك مع لبنه روعه. اللبنه هي محل المايونيز، محل كاتشب، محل موتارد، محل كل شيء. اهم دب بالدنيا اللي مسميه الذهب اللبناني. روعه. لأنه الوالدة من الضيعة وكان لها محبة خاصة، وحتى نضل نتذكرها للوالدة. عملنا هالبيت كتير مبسوط، كتير محمس. رح خلص عشاية، نام بكير، اوعى بكير، لاني عبالي اتسبح بالبسين شوفيه يعني. طيب لكن بنفوت من نام، بتخلوني خلص عرقاتي واتعشى مزبوط. بكره على بكره بنتسبح، بنتروق معهم، وببلش نهار بمزرعة التفاح. شو هالضيعه يعني عن جد، اذا هيك بكره ما عبالي بقى فيلم من هون. يلا جود نايت. ساعة الواحد ببلش نهاره بهيك جمعة،
خضرة، جبنة، زعتر، ترويقة غير شكل، مع ناس بتعقد بقعدة روعة بضيعة اخوات، وبتقولوا لي منه احلى بلد بالعالم. وهيك ببلش نهار مزع التفاح. توني تيريز ميرسي استقبلتونا عندكم. رح اعرفكم اليوم على انطونيو. انطونيو هو اللي دق لي وقال لي مزعة التفاح ضيعتي، تعال تعرفك عليها. عندنا عاده بالضيعه انه على عيد مارت مورا بيعملوا هريسه ومساقه بالعيد اليوم. هيدا نشوف الهريسه كيف عم تنعمل، كيف عم تتحضر خلال النهار. نحن عم نتروق. طيب يا جدنا شو معقول؟ شو متعب الاكل. انا نمت الشباك مفتوح، كثير حلوين البرودات، وانا وديك حسيت حالي اصحاب. ايه صحيح. كيف كنت بس انا كنت من تاني ميل وديك يمكن وعيني قبل منك بشي 5 دقايق، حدا مغير له الاوردر. بس بقول لك اني كنت جيست هون بالميزون بلو، وحسيت حالي من اهل البيت. قد ما الاكوي تبع طوني وتاريز كان غير شكل، وقد ما حسيت حالي فعلا ببيتي، ماني جيست بقى. انا تعرفت عليك امبارح عشيه، ما بنعرف بعضنا من قبل. ايه سهرنا سوا، كل واحد نام باوضه، وعينا على بكره ترى تروقوا مع بعضنا، وعن جد حسينا حالنا عايشين مثل قرايب وعايشين مع بعض. فعلا هيك، هيدا الجو وهيدا يمكن التراديسيون ضيعه، يمكن ما بعرف، في شيء بتحسه انه فعلا بتنتمي لهالمنطقه وبتنتمي لهالعائله المحبه. كانت النومة حلوة، كان الاستقبال حلو، كانت الترويقة حلوة، كان العشاء طيب كتير. ومن هون ببرم شوي برمي بالضيعة بالسوق القديم بالأحياء القديمة قبل ما نكفي على تاني ترويقة في صاج ناطرنا. قرية مزرعة التفاح تتميز بواقع الجغرافي المميز الجميل المتوسط والمحاط بأحراز صنوبرية. مزرعة التفاح هي شكل البيضة الذي آمن فيها الفينيقيون، رمز القيامة. خليلي قلبك، هذا بيت بيمين الخورة، بيت فيلي بالخورة. من أي سنة؟ هذا بيت زدو الجوزة. في شغلتين عم تتحضر خلال نهار اليوم، الهريسة والسموكر. فهيك نشوف السموكر، نشعل النار، نكفي البرمة ونرجع له بعد شوي. أنطونيو، تعرفنا انا وانطونيو على بعضنا لانه بيعمل سموكينج، لانه بيعمل لحمه غير شكل، لانه ترك الدنيا كلها سوا، اجى من استراليا على لبنان، رجع على الضيعه هو والعائله تيعمل لحمه غير شكل، وخبره تعلمتها مش بلبنان برا. عريش، خوخ، كرز، ليمون، عريش رفيع، تفاح، وعم تحكي سنديان اللي واقع على الارض بسبب الثلج او بسبب كوارث طبيعيه. ما بنستعمل حطب، ما بنشتري حطب فريش، ولا بندق بثروه الضيعه الطبيعيه.
ضيعة صغيرة حد الكنيسة في الفرن، وبتتجمع كل الشباب، وتعرفنا رزق الله مرشد رزق الله مرشد اللي عنده شوارب روعة، من سكان استراليا. ساكن باستراليا نعم وبتيجي لهون على الضيعة. كل 6 شهور 6 شهور هون و6 شهور هونيك. قد ايه صار لك تربي الشوارب؟ 50 سنة. 50 سنة موجودين. رائعين، تسلم. روعة روعة. منيح. اخذ معه التراث اللبناني على استراليا، يعني بتخيل صار بتمشي على الطريق بيقولوا لك انت من لبنان. هذا هو. هذا هو. وصلنا على الفرن، عندنا صاج من ميل وعندنا فرن من تاني ميل، ورح ندوق المنقوشه على زعتر على جبنه. عندكم شيء سبيسيال تعملوه؟ اللي بدك اياه، لبنه مع خضره، زعتر مع خضره، جبنه. زعتر مع لبنه وخضره. اوكي. عظيم، منقوشه زعتر مع لبنه وخضره، هيدي الترويقه السحريه. بمزرعه التفاح فيكم تاكلوا منقوشه في فرن واحد، ما صار له كثير زمان، صار له بس شهرين، ورح نشوف اذا لقمتهم طيبه. طلبت منقوشه زعتر مع لبنه وخضره ومنقوشه جبنه بالفرن. بدرج جديد بعد ما سموه، ففرن الضيعه حد الكنيسه. أنا رحت على استراليا بسنة ال70. 70 رحت. 70 ضليت تقريبا ست 85 جيت أول مشوار. بعد 85 صرنا نروح ونجي، وبعد ما توفوا الأهل صفيت كل سنة بجي 6 شهور هون و6 شهور هون. خبرنا عن ضيعه عن ايام زمان. خبرك الضيعة، كانت أحلى ضيعة بالمنطقة كلها. ضيعتنا كانت بيقولوا بندر المنطقة، يبقى فيها هون الأوضة اللي هون كانوا مثل السوبر ماركت، كانت محلات، وكان في عندنا الطوحون تبقى بالوادي تحت، وعندنا بغال مثلا والتفاح. هي الحرث اللي شايفهم حديك هذا كله كان كروم. دوق معي مثل ما أنا زعتر لبنه وخضره، شو رايك؟ جبني وزعتر. جبنه وزعتر. طيب ايها اطيب، تبعه تبعك؟ لا أكيد تبعي أنا. رقيقة ماكسيموم، قرشتها عظيمة، لبنة كتير مسقعة من الضيعة، خضرة، قرشة الخيارة لامي غير شكل، والزعترات حادين عظيمين. ما بدك دوق من عندي هيك؟ مشبعنا. تحتين. أهلا وسهلا فيكم. عمرها 200 سنة. هي من خشب الأرض، هذه خشب ما أنا واحد. هي كانت لبي ولجدي. بي جدك. ما إلي قلب حط إيدي عليها. خبز مرقوق، صحن لبنة وجات خضرة بالضيعة بلبنان، بحس حالي مثل ولد صغير أهله أخذوه على ديزني لاند. جاي أتعلم. شب الحلو. ميرسي. شو أحسن طريقة تواحد يفقر رمان؟ هي أنا زرعتن هودا. أها. إيه. بقى السنة مسويين. خبرة تفقية رمان، فخلينا نشوف كيف بأحسن طريقة بلا ما تطرطش. هلا موسم الرمان، هلا الموسم، هلا بيقطفوا إيه. وهول من عندك من هون. إيه بأيلول. عيد مرت مورا، نحن عنا مرت مورا هونيك هيك ممكن زيرينه. ايه يبقى زوروه. على عيد مرتمورة بيطلع الرمان. عيد مرت مورا. اسمها الضيعة مزرعة التفاح. شو علاقة الضيعة بالتفاح؟ هيك نروح نسأل رئيس البلدية. ريس بونجورك، كيفك اليوم؟ تفاحة إلك اهلا وسهلا فيك. وتفاحة إلي. هي تفاحة طيبة كتير لأن بعل أرضنا ما بتشرب مي، حظنا قليل بالمي كتير، مشان هيك بس بتطلع تفاحتنا كتير طيبة. كتير طيبين، فينا أكد لك لأنه هي تاني وحدة بكلها، بس خبرني ليش اسمها مزرعة التفاح؟ لأن أول ضيعة بلبنان زرع فيها التفاح من قبل 320 سنة، أول ضيعة انزرع فيها التفاح، وكان عندنا تفاح كتير بكمية كبيرة، بس بقول لك السبب لأن ما بقى عندنا مي للسقي، خلص يبس التفاح عنا، واللي كانوا يشتغلوا بالتفاح الله يرحمه. يلي حسيته اخر 3-4 ساعات او من امبارح عشيه لليوم. نعم. استقبال توب، الضحكه ما بتروح عن وجهكم، المحبه ماكسيموم، الجامعه بالضيعه الموجوده اليوم حتى نحن بارضيه الجمعه، وكثير مبسوط عندكم وميرسي على استقبالكم، فبنبسط بالتفاح انا وياك ومن كف البرمه. من كل بد. اهلا وسهلا فيكم.
ما جبتوا لنا تفاح معكم تاكل معكم. انا رح كفي البار مفرجيكم على المحلات السياحيه والطبيعيه بالضيعه، بس بهالوقت فينا نشوف اللحمه شو صار فيها. سموكينج يعني تشعل نار على جنب والاكل ينطبخ على الدخنه تبعول النار اللي انت عم تستعملها. بتستعمل انواع معينه من الحطب تتعطي كل وحده بتعطي نكهه، من السندين للفروتي فليفرز، من التفاح للتين للكرز. صخرة مثل ما هي، صخرة كتير طويلة، مش تراب مثل ما بنشوف الأنهر بلبنان، صخرة كتير طويلة ماني عارف كانت موجودة حتى بلبنان، من أطول شلالات بنص حرش كله معبى شجر، وشلال مي من راس الجبل لتحت. رح فرجيكم اياه بالدرون، المي كتير خفيفة لأنه صيفية، بس أكيد أول شغلة رح أعملها على أول شتوة ارجع لهون. يلا درون شوتس من فوق. المنظر كتير حلو، اكيد راجع بالشتويه. anyway نحن عم نكتشف مناظر كتير حلوه، ونحن عم نشم الهواء كتير حلو. خلينا نشوف شو عم بيصير بالهريسه. وين صارت هالطبخه؟ بلشت تستوي اللحمه شوي شوي. اوكي هلا هسه شي ساعتين لازم ننزل اللحمه. منظر رائع، المي، الالوان، ضرب الشمس من فوق، الخيالات، الخضار، لون المي ولون الطبيعه والنظافه ماكسيموم. تعالوا لهون انبسطوا، استفيدوا من مزرعه التفاح، بس اهم شيء تتركوها مثل ما كانت. في عنا مناظر بتعقد بلبنان، باحلى بلد بالعالم، دورنا نحافظ عليهم تيضلوا حلوين لاولادنا واللي جاي من بعدنا. طريقة حلوة، عم بتمشى، عم بتفرج، عم بتنشأ، عم بصور، بس بهالوقت اللحمة بعد عم تتحضر. هات نشوف وين صارت اللحمة. الحرارة
كونسيستنت 225. اتس كولد بلو سموك لانه ما فيك تشوف الدخنه، بدك تركز عليها. اتس فيري كلير، بتعرف حالك انه عم تعمل سموكينج مزبوط. البرودوي بقلبه بده يكون هلا براون تو جولدن كولر. بعد عم نحكي بدنا ساعتين للبيبي باك ريبس والسبير ريبس، والريباي بدها بحدود 3 ساعات 3 ساعات ونص. See you then. اجا خولي اشترى الباقي هون الأول، وهو اللي عمر الباقي الأول فوق. الأول فوق عمرهم شي 99، ما سكبوا 100 سنة. لأن العمر بسنة 23. كيف بتشوفي فرق الحياة من الثلاثينات لليوم؟ ولا الثلاثينات كانت بتجنن. كان أحلى أيام زمان؟ وليه بدك كلمة؟ جاري ما ياكل، لا تاخذني ياكل لقمة بلا جيران، يلموا الجيران بعضهم يقعدوا ياكلوا يشربوا يقعدوا. هلا كل واحد بده ياكل بيقعد على جنب وبيسكر الباب عليه لحين نشوفوا عم ياكل. يرمي سلام ما بيرمي سلام، ما بيرد سلام. ايام القديمه. مريت تاخد صورة واحدة كل هالتعربش كرمال فرجيكم البيت. بالدراجة القديمة عم تمشى بالضيعة من شجرة لشجرة من بيت لبيت، كتير حلو. وبهالوقت الفريكة عم تتحضر واللحمة عم تتحضر. هات نشوف وين صارت. هون في 4 سوتي مثل ما انك شايف، في دستين للهريسه، اوكي، وعاملين واحد قمحيه، وهذا المي كل ما بتنقص معك الهريسه وعم تغلي مجبور تحط مي. القمحيه بتاكلها بعد الهريسه بتتحلى فيها. كيف جمعنا وكيف موتينا الله يرحمهم. موتين كتير. يلا خلص. العام رزق غير شكل. شربنا كاس لبنان وشربنا كاس الضيعة. تسلم. كاس كل العالم. اهلا وسهلا فيكم والله يقويكم. خليكم بأهل همك. خليك بصحتك. بكره كنا عم نشوف كيف عم يحضروا. هلا صار وقت الغداء، صارت الساعه 2:30. الشباب وراي تعرفكم عليهم مزبوط، تنتغدى سوا تنشوف شو حضروا من الصبح. بعدنا عم منقوش من الصبح، هي مش من عوايدي بالحلقات. ها سوري عن جد.
فيري انتنس، لحمه كتير كتير قويه، منا معلكه، منا ملبسه على بعضها. فليفرز تبع الصوص بتجي وين ما كان بتتم، من فوق ومن تحت، مش بس من تحت لانه باربيكيو صوص منع فرد ميل. رح ناخذ تاني واحد فيه باين ابل وفيه بيتروت شمندر. بدون الدعوة. طلعوا البروبورشنز، خبز كتير قليل كومبيرد للحمه، يعني اللحمه قد تقريبا مره ونص الخبزات، ما بتحسوا بالخبز كتير، ما بعلكوا بالقلب التم. سويتنس تبع الباين ابل والبيتروت، اللحمه انا الشيء اللي بحبه مطبوخه مزبوط، سميكه، جوسي من جوا، منا ناشفه ابدا. هون عشية بده يصير مزرعة التفاح يا مختار. أنا قد على المحل بوتيتو بون، جوسي ميت، شوية صوص، فيري سمبل، جبنة على الوجه. هلا طلع قد جوسي من جوا. ايه بتاكل نص معلقة. عظيم. No garlic, no onions. No onion, لا بصل عفوا كم شوف معنا. لا توم ولا بصل. ها؟ هي تمام. قالوا لما عشفافي يقربوا بخوت انا ودقات قلبي بيتعبوا. لما عشفافي يقربوا بخوت انا ودقات قلبي بيتعبوا. تفاح رجعنا المزرعة تتفاح، لقينا الجنة المفقودة. لا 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 لا. بلشنا دغري ندق، بس بعد خبرتنا عنك. خبرني عنك، كيف بلشت، مع مين دقيت؟ أنا دقيت مع الأستاذ جورج بسوف، دقيت مع عبد الواغي، دقيت يا سيدنا مع سمير حنا، دقيت مع توني حنا. قضينا، أنا كنت ساكن ببيروت وبتعرف، وحرب وما حرب ودنيا، وصرنا. وبعدين سافرت، رحت على سيول، على كوريا الجنوبية، ورحت على مانيلا على الفلبين. رحت دقيت عود؟ ايه هونيك، اذا فرجيك الكروتي كلها سفراء عرب وكذا. لك اهلا وسهلا بحبايب قلبنا، واهلا وسهلا بحبايب قلبنا. شو سر الايجابيه والضحكه والروح الحلوه؟ يا اخي هيدي ربك بيعطيك اياها، هيدي شغل الله، هيدي شغل الرب، لانه اللي بيضحك العالم شغلي. انت اليوم فيك تطلع من المنطقه كلها شباب بتكي، فيك تعمل مليون زلمه زعلوا بدقيقه، بس ما فيك تضحك واحد. هيدي مقدره بالحياه. انا نزلت عند الحكيم شوي، قال لي كنت هيك شوي متضايق بقى، قال لي ابو حنان، قلت له نعم، قال لي بتدخن؟ قال لي هيدي السيجاره بدها تنوطك على البطيء. قلت له انا يا حكيم ماني مستحكي. كثير قويه هيدا ضروري تصورها. اذا انت ربنا. والله هلا ابو حنا شغله مهمه، بتطلع لعنده دايما على الضيعه على طول، جارنا ليك ما بدها شيء، بتطلع لعنده نص ساعه كل جمعه. هيدا احسن دواء، احسن دواء، بتحط الضحكه على وجهك وبتصير. نجمعنا بعد الظهر بنطلع عليك كل يوم، يعني مع القهوه. بلشنا على الساعه 11:30، هلا صارت الساعه 4:30، يعني تقريبا 5 ساعات. ما في نار ابدا، مثل ما شايفين الفحم منه تحتهم، استوت بس على الدخنه تبعهم. في هب كتير طلعت 300 درجه بس على الدخنه سموكينج، ولدرجه صارت طريه، انه طريه بتدوب مثل الزبده تحت السنان. واو، فيري جوسي.
اتفرج علي منكفي هيك بيطلع شقف لك سماكة الفات الدهن اللحمة. راح يجيب سكين. اوه ماي جاد استاذ. واو عن جد واو. دقيقة واو ايش بدها جرأة واحد يتكلم مثل ما هي. يمكن في ناس منكم عم بتقول انه ولو بياكل هالقد فات هيدا اطيب شيء بالدنيا، يقول مش اكل هيك شيء مش فهمان اكل. سوبر انجويبل. رح اصل الكل الموجودين شقف رقيقه تياكلون هيك مثل ما هن بلا خبزه. واول شقفه اكيد لأنطونيوس واقف حدي. بليز كلها مثل ما هي. قلت لك الشباب شاطرين. بنصح بصراحه. نايس فيري نايس. ما رح اعرف طعم انطونيو كبيره هيك. يسلموا. فرجي ها. اها هاو هن. عن جد واو عن جد واو. اللي ما بيحب الفات هيدي واو. بالسموكينس احمر من برا مش من جوا، واللحمه بيضة من جوا. فيري جوسي كتير مبهرة من برا. مي قد ما جوسي من جوا. طعمتها مش معقول. اكتر من بتحط الضحكة على الوجه. مش معقول. غسلت ايدي وقفت مش عم بقدر اوقف. نهار طويل. صارت الساعة 6 وصار الوقت. صار وقت الهريسة. من بعد ما اكلنا بورك بيلي واكلنا برجرز، برمت على الضيعة، شفت البيوت القديمة، تعرفت على الناس اللي بتعقد اللي بتحب بعضها، الضحكة الحلوة، الأجواء اللي كتير حلوة. صار وقت الهريسة. هريسة here we come. نحن بنضل نحرك تنشيل زفرتها. اوكي. وبس نخلص بنحط القمحات. بتشيل الزفرة يعني أول ما تغلي بتشيل ايه أول؟ بشيل الزفرة كلها. برجع بتحط القمح؟ برجع بحط القمح بعد شي 4 ساعات تغلي لحم. طيب يستوي اللحم وبرجع بحط القمح وبخليها على نار هادي تهي تهدى. بس حط القمح ممنوع ادقر الخشب، وحتى بدي اخفق بخشب ممنوع غير شيء يعني أول ما رح تبلش تخفقها بدها تعقد دغري. يلا. إذا بتشوف يصير القمح صفير تسمى هيك رحت له. نحكي بطنجرة من زمان كانت بضاعة كبيرة مريحة بتاخد قرارات وبدها شيء أساس. أخذ لك شوي؟ 29 كيلو لحمة. ايوه. و20 كيلو قمح. ومي يعني في هون تقريبا شي 70 80 كيلو تقريبا. بدها قوة ها؟ عزوي اكيد. هلا في عدم انتوا عم تعمل هيك في عدم افترض يمشي دغري عقدت على بعضها يعني دغري بلشت ماخذ دغري قسيت. صح. صارت عدم. بس القمحات تبعون قمحيه. اللي عم تشوفوا قدامي هو شغل مينيموم 10 ساعات غير التحضير قبل الوقت. يلي بيطلع بالاخر هو شيء بيمغط، شكله ما كتير حلو بس طعمته بتعقد. اجمالا الهريسه معروفه بهريسه الدجاج، هلا عم ناكل هريسه لحمه فيها قمح،
فيها غذاء ماكسيموم، تقيلة بتدفي كتير، بتدوب تحت لسان مثل الزبدة، بهاراتها كتير قوية، لحمتها بتصير مسخسخة مثل الزبدة، بتروح ما بتحسوا فيها بشي. شباب عظيمة. وهيدا صحن الهريسة اللي بيجمعنا، لقمتنا بتجمعنا وضيعة مجموعة ورا الهريسة، وينعاد عليكم كلكم. النص ريحة المزاهر؟ ميوارد ومزهر وسكر بس وبس. اوكي خليني احط لك شويه زيتون. اوكي اذا بدي سكر عم بالي سكر. بعدنا عم نفخ. اوف، قمح، سكر، مزهر، موارد، خفيفة كتير، طيبة كتير، لازم واحد يحب القمح، وبالاخر ديسير بتكون ليلة القمح، وبكره كلنا باقيين بلا اكل، كل نهار. خلص القداس واجت الضيعة قربت. هلا عم نخفق الهريسه، صرت جاهزه للاكل. ابونا هلا بالشباب يلا. ابونا اهلا وسهلا. دفعتوا؟ حلقة فيها إحساس، حلقة فيها مشاعر. بلشت الساعة 7 الصبح، صارت الساعة 7 وما عبالي فل. ضيعة ما فيها كتير مطاعم، ما فيها كتير محلات، ما فيها كتير اشياء واحد يعملن، بس قعدتني عندها 12 ساعة وما عبالي فل. هيدا هو لبنان، هيدا هو بلدنا، أحلى بلد بالعالم، محل ما الناس بتحب بعضها، مجموعة بتآمن بأرضها، بيجمعها الأكل وبيجمعها كتير اشياء تانية، ضحكة على وجهها وعبالها بس تعيش، تطلع فوق تقول له كتر خيرك عطيتنا احلى ارض بالدنيا. مشوار بيخلص، نلتقى مرة الجاي وان شاء الله ضلني اقدر فرجيكم احلى بلد بالعالم.